إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك ومشاركته مع أصدقائك وتعليق تشجيعا لنا لكي نستمر بنشر المزيد. 10 أطعمة هيرو توفر حياة أكثر صحة من خلال تقليل مخاطر الإصابة بالسرطان. حتى عندما نسمع اسم هذا المرض، نشعر جميعا بالبرد. لأنه، لسوء الحظ، ازداد عدد الأشخاص الذين تم تشخيص إصابتهم بالسرطان في السنوات الأخيرة. علاوة على ذلك، فإن العشرات من الأطعمة التي نأكلها ونشربها خلال اليوم يمكن أن تتسبب في تكوين أو تطور هذا المرض. لهذا السبب نحتاج إلى الاهتمام بنظامنا الغذائي. نحن بحاجة إلى اتخاذ الاحتياطات ضد هذا المرض، الذي يحتوي على العديد من الأصناف، وعلى الأقل توفير مساحة أكبر في حياتنا للأطعمة التي تمنع أو تؤخر تكوين الخلايا السرطانية أو تطورها أو انتشارها بفضل المواد الموجودة فيها. إذا قلت أي الأطعمة تمنع خطر الإصابة بالسرطان، دون مزيد من اللغط، فلنتعرف عليها واحدة تلو الأخرى. ملاحظة صغيرة: بالطبع، من المهم استهلاك هذه المنتجات في شكلها الطبيعي والخالي من الهرمونات قدر الإمكان. لهذا السبب يجب عليك بالتأكيد الانتباه إلى التسوق من البائعين الذين تثق بهم، وإذا أمكن، لشراء المنتجات التي تعرف كيف تنمو. لا يسمونه سر الخلود من أجل لا شيء. الثوم. الخضروات. كو. إن زد. يعتبر الثوم غذاء فيدا لدرجة أنه وفقا للكثيرين، حتى سر الخلود مخفي فيه. بفضل المواد الموجودة فيه مثل السيلينيوم، فإن الثوم الذي يمنع تكوين الخلايا السرطانية ويمنع انتشار ونمو هذه الخلايا الضارة، يحقق كل ذلك بفضل خصائصه المضادة للأكسدة القوية. لا تتوقف عن أكل الثوم لأن رائحته كريهة سأزعج من حولي. عندما تغسل أسنانك بالفرشاة، ستختفي الرائحة على أي حال، فهي ليست مهمة من صحتك. الشفاء من التوت الأحمر، العليق، التوت، الفراولة، العنب البري. لحسن الحظ، لدينا هذه المرة فواكه حمراء لذيذة مثل الثوم، والتي لا نتردد في تناولها، بل نبحث عن مزيد من الأعذار لتناولها. تظهر الفواكه مثل الفراولة والتوت الأزرق خوصا عالية من مضادات الأكسدة. هذا يعني أنه يمكننا حماية أجسامنا من السرطان عن طريق استهلاكها بانتظام. هيا، نحن بخير مرة أخرى. الآن لدينا سبب شفاء آخر لتناول المزيد. هناك فائدة مختلفة لكل منهما. العنب. نعم، نباتي. العنب هو مدى فائدة، حتى الأساسية حتى لتناول الطعام المقرمش عدة أسباب، ونحن نعرف ذلك بالفعل. هذه المرة سنتحدث عن كيفية حمايتنا من السرطان. يحتوي العنب على مركبات فينولية وريسفيراترول. هذه فعالة للغاية في منع تكوين الخلايا السرطانية في أجسامنا. يمكنك أن تقول مرحبا لحياة أكثر صحة، خاصة عن طريق تناول العنب الأحمر والأسود ببذورهم وجلودهم. كما تعلموا، لا يتأخر دعم الزبيب في المواسم التي لا يتوفر فيها العنب الطازج. يمكنك أن تشعر بالأسف لكل يوم لا تأكله. البروكولي والقرنبيط والملفوف. علاجات طبيعية. أنت قد لا مثل النكهات الفريدة من البروكلي، القرنبيط أو الملفوف. ولكن الآن عليك بذل المزيد من الجهد لتناول الطعام. لأن هذه الخضار تحتوي على العديد من المواد المضادة للسرطان. هذه المواد، التي لا نعرف أسماؤها كثيرا، ولكن فوائدها لا تعد ولا تحصى، مثل لوكورافانين، وديندول الميثان، وبيتا كاروتين، والسيلينيوم، غير معروفة لرؤسائها في الحد من خطر الإصابة بالسرطان. باختصار، حان الوقت للجميع لتناول البروكلي والقرنبيط والملفوف. هناك سبب لشعبيته بالطبع: بذور الكتان. في السنوات العشر الماضية، سمعنا اسم بذور الكتان أكثر وأكثر. بالطبع، كانت هناك أسباب عديدة وراء هذه الشعبية المبررة. على سبيل المثال، فهو فعال للغاية في حماية الجسم من أنواع مختلفة من السرطان، وذلك بفضل أحماض أوميغا 3 الدهنية وحمض ألفا لينولينيك والمركبات الليفية. باختصار، اسأل بإصرار من التحويلات التي تثق بها.
جمال الشتاء، الفجل الأحمر. الفجل هو طعام صغير الحجم يتناسب بشكل جيد مع السلطات، وسوف ترغب في تناول قطع مقرمشة مثل التفاح عندما تتعرف على فوائده. حقيقة أنه يقلل من خطر الإصابة بالسرطان تأتي من زيادة المواد المضادة للسرطان فيه. له آثار إيجابية للغاية خاصة ضد سرطان الثدي والرئة. ما يتعين علينا القيام به هو استهلاكه، على الأقل في الشتاء، عندما يكون طازجا. سترغب في إضافته إلى كل وجبة من اللآن في صعدا الكركم. سواء كنت تستخدمه كتوابل في شكل مسحوق أو عن طريق إضافته إلى أكبر عدد ممكن من الأطباق، يجب عليك بالتأكيد استخدام الكركم. لأنه، بفضل مادة تسمى الكركمين في الكركم، فإنه يظهر خصائص مضادة للالتهابات ومضادة للسرطان ومضادة للجراثيم. باختصار، إنها تبذل جهودا كبيرة لحمايتك من العديد من الأمراض، بما في ذلك السرطان. في الواقع، كما أوضحنا من قبل، يقول طبيب أمريكي إنه يمكنك بسهولة حماية نفسك من السرطان بفضل مزيج بسيط يمكنك تحضيره باستخدام الكركم. نترك مقالنا عن هذا الخليط على النحو التالي. إنه في الواقع قريب جدا منا، العشب البري. شروق الشمس. لقد قال قبل: وأولئك الذين لا يعرفون أن تجتمع في أقرب وقت ممكن، وأولئك الذين يعرفون أن نعرف المزيد عن قيمة له. إذا وضعنا جانبا الفوائد الأخرى للعشب، فإن حقيقة أنه يمنع فقط نمو الخلايا السرطانية هو سبب في حد ذاته. بفضل مادة تسمى الباريتين، يمكن أن يكون لها تأثير تدمير الخلايا السرطانية. ماذا يجب أن يفعل هذا النبات الجميل؟ دع الفصول الأربعة لا تسقط من يديك. التفاح. ألا تعتقد أن كل لون من التفاح لذيذ بطريقته الخاصة؟ ضع في اعتبارك أن تلك النكهة مليئة أيضا بالشفاء ولا تمس سعادتنا. على سبيل المثال، بفضل الألياف الغذائية والكثير من فيتامين سي، فإنه يحمي الجسم من أنواع مختلفة من السرطان. بينما تحمينا الألياف الغذائية من سرطان القولون، فإن الخاصية المضادة للأكسدة المكتسبة مع فيتامين سي هي درع ضد سرطان الرئة والمعدة. إذا كنت تريد أن ترى ما الذي تفعله أيضا، فأخبرنا عن فوائد التفاح ونحن في انتظارك في هذه المقالة التي لم نتمكن من إنهاؤها. ليس فقط فيدا للدماغ، الجوز. شكله يشبه الدماغ، فقد تم تعليمه لسنوات أن الجوز مفيد للدماغ. بالطبع، نحن لا نقول إنها معلومات خاطئة، فهذا الجزء صحيح للغاية. لكن هذه ليست كل فوائد الجوز. كما أنه فعال للغاية ضد أنواع السرطان. السبب في تحقيق ذلك هو احتواؤه على أحماض أوميغا 3 الدهنية. بفضل محتواه، لا يحمي الجوز أجسامنا من السرطان فحسب، بل يبذل قصارى جهده أيضا لإبطاء ومنع نمو الخلايا السرطانية. حسنا، طعمها لذيذ أيضا. إذا استهلكناها إذن يمكنك فعل ذلك، لكن دعنا نقول ذلك على أي حال. ملاحظة: كما تعلم، السرطان مرض له أنواع عديدة، والأهم من ذلك، ليس كل مرض له نفس التأثيرات في كل جسم. لهذا السبب، لا تطبق على الفور كل ما تقرأه، بما في ذلك الأطعمة التي شرحناها مسبقا. استشر طبيبك وتصرف وفقا لتوصياته. دعنا نقول فقط: ليس هناك ما هو أهم من صحتك.